السلام كبيدات، يلاه تعيشوا معايا نهار جديد في فرنسا. كاين اللي كيقول الغربة صعيبة، وانا كنقول الغربة مدرسة. باش تبني شركة من الصفر وبلا رأس مال كبير، خاصك تكون عندك عزيمة ونظام حديدي. كل نهار كيبدا من هنا، مراجعة الطلبات، وهاد الشاشات هما المخ ديال الشركة. بزاف الناس كيظنوا ان المدير ما كيخدمش. لا، انا مديرة، ولكن انا هي المحرك الاول. كل ملصق ارسال كنخرجو بيدي كنعرف بلي غادي يوصل لدار جديدة. هاد اللحظة ديال التدقيق والتنظيم هي اللي كتحمينا من الخسارة. كنظمو كلشي باش يكون الشغل نقي ومضبوط. هذا هو السر ديال الاستمرارية في البزنس. وكما كتشوفوا معايا هنايا، كنخرجوا les étiquettes ديال les commandes ديالكم كاملين ديال البارح. اول حاجة كنشكركم بزاف على الثقة ديالكم، وان شاء الله نكونوا ديما عند حسن الظن وديما نقدموا لكم منتجات ذات جوده عالية. هنايا les étiquettes ديال les commandes déjà خرجناهم، وهنايا غادي ندوز باش نخرج les commandes ديال الموقع ديالنا الثاني. وهنايا غطيت الاسماء ديال الناس، غادي نخرج les étiquettes ديال هذا الموقع حتى هو باش نجمعوا les commandes كاملين ان شاء الله دقه واحدة. الا كنتم مهتمين انكم تبداو projet e-commerce ديالكم، سواء كنتو ساكنين في اوروبا ولا في المغرب، بغيتو تشريو حاجة وتبيعوها ولا ديروا marque cosmétique ديالكم، خليوها لي في التعاليق، نحط لكم ان شاء الله فيديوهات ديال خطوات كيفاش تبداو المشروع ديالكم، وعلاش لا نتوما تبداو. وهنايا وصلتنا شحنه جديدة ديال السلعة. هذه ماشي غير سلعه جديده، هذا هو الدليل على اننا كنكبروا. فاش بديت كنت كنشري بالحبه، دابا كندخل شاحنات. ما كاينش شي حاجة سميتها مستحيل مع الاجتهاد. الحمد لله الشركة ولات عندها مسؤولية ديال اجور موظفين اخرين، وليت مديره، ولكن الاهم انني صانعه فرصة. كنقول لكل واحد ماشي ضروري تكون اغنى واحد باش تبدا، خاصك تكون اجرأ واحد وتتوكل على الله، وان شاء الله ربي ما غاديش يخيبك. راه كنبداو كاملين من الصفر وتحت الصفر، وكنوصلوا لكاع داكشي اللي كنتمناوه بالمجهود بالخدمة. حتى شي حاجة ما كتجي بالساهل، وبالسهير راه كنخليو حوايج باش نقدروا اننا نخدموا. سواء كنتي خدامه من الدار ولا خدامه من البيرو ديالك، خصك غير vraiment تكوني حاسه بالمسؤولية ديال هذاك المشروع اللي انت بديتيه. وكما تشوفوا معايا هنايا مرحلة التغليف، السرعة هنايا هي كل شيء، ولكن بلا ما نضيعوا الجودة. خاص المنتوج يوصل احسن مما شافوا الزبون في التصويره. التفاصيل الصغيرة هي اللي كترد الزبون وفي للشركة ديالك او للماركه ديالك، كتخليه يتقدى ويعاود يرجع يتقدى، وحتى كيهضر على الشركة ديالك للناس اخرين اللي كيجيو يتقداو من عندك. خاص ضروري المنتوج يوصل في احسن صوره للزبون. وفاش كنكون كنجمع الكوليات فحال هكا كنتفكر فاش يلاه بديت، فاش كنت كنغلف colis واحد في الاسبوع وكنت كنحس بالفرحه ديال النجاح. ودابا الحمد لله ولاو عندي كوليات كثار اللي كنجمعهم كل نهار، والحمد لله هادشي راه فضل الله وفضلكم وفضل الثقة ديالكم اللي عطيتوني والتحدي اللي عشتو، وهاد التعب هو اللي كيعطيني القوة باش نزيد نستمر وباش نزيد نكبر المشروع ديالي اكثر واكثر. وصدقوني انكم كتنساو التعب فاش كتشوفوا الثمرة ديالو قدام عينيكم. من بعد ما غادي نكمل الجميع ديال les colis غادي نديهم la poste، وغنكون فرحانة انه غادي يوصلوا لكم وغادي تفرحوا بيهم. وها هي الرحلة ديال نهار اليوم سالات. بغيت نقول لكم كلمة واحدة، ما تخليش الخوف من البداية يحبسك، ما تخليش الفشل يحبسك، خليه تجربه لك ماشي فشل. كما كتشوفوا انا مغربية بديت من ال zéro، وفي الغربه، ما كانتش عندي تجربه في هذا ال domaine، ما كانتش عندي واحد الخبرة ولا حتى شي حاجه، ما كنت كنعرف والو على هذا ال domaine، والحمد لله نجحت فيه بالتوكل على الله، الحمد لله. وكنقول اي بنت ديري الثقة في راسك، اذا عندك فكرة راه اليوم هو احسن وقت باش تبداي. نتمنى نكون الهمتك، وتهلاو في راسكم، وغادي نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع معلومات جديدة ان شاء الله باش تقدروا حتى نتوما تبداو وتنجحوا في ال domaine اللي نتوما كيعجبكم.